السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم من جديد في قناة مولاة الدار. نتمنى يكونوا الوصفات اللي كنحطوا لكم كيعجبوكم وتديروهم لوليداتكم، وكنتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم. اليوم غنحضروا كيك، ولكن ما غيكونش بدقيق. هاد المره غنحضروه بهنريس. تيجي رائع، تيجي زوين، تيجي خفيف. نبداو في تحضير الكيك ديالنا. بالنسبه للمقادير، عندنا 4 هنريس كبار، عندنا 4 البيضات، 4 الخمارات، عندنا فانيلا، 4 المعالق ديال بودر الكاكاو، نص اطرو حليب، 2 كيسان ديال سنيده، و2 كيسان ديال الزيت. بالنسبه للتزيين غنحتاجو دانيت وشوكولا. نبداو دابا في التحضير. بالنسبه للكيسان انا حطيت غير كاس، مي من بعد غنزيد كاس اخر ديال السنيده وكاس اخر ديال الزيت. غنبدا نحط هرنس ديالي هكا، ونحاول نقطعو بهذا الشكل باش كيذوب ليا بسرعه. هنريس في الكيك تيجي هشيش، فريمون كيجي هشيش بزاف، وتيجي تيذوب في الفم. الكيك تجي تاكل بالمعلقه مع الشوكولا، تعطي واحد المذاق رائع. غتبعوا الطريقه ديالي وان شاء الله غديروها وغتعجبكم، وغتبقاو ما غتبقاوش تقدروا تستغناو عليها. غتوليو تحضروها في المناسبات، في العادات، وحتى ديروها لوليداتكم. انا كنكمل القطع حيت خاصني نقطع مزيان طريفات هنريس. باش يذوب لي دغيا مع الحليب. دابا انا ساليت هاد التقطاع ديال الهنريس كامل، حاولت انني نقطعو طريفات صغار باش يذوب ليا دغيا. دابا غنزيد عليه نصف لتر ديال الحليب، نكبو عليه من الفوق. بالطريقه نحاول نضغط عليه وغنخليه واحد شويه
بما داب البسكوي في الحليب. نضغط عليه بحال هكا حتى يهبط كامل في الحليب. ضغطت عليه مزيان، دخل كامل في الحليب، وغنخليه مده 10 دقائق بما تفتت ليا البسكوي كامل مع الحليب، باش فاش نبغي نطربو ما يبقاوش هذوك الطريفات ديال البسكوي. داكشي علاش غنعطيه وقته بما تفتت في الحليب مزيان، ونرجع معكم. كما كتشوفوا ها هو البسكوي ولا على هذا الشكل هذا مع الحليب، باش كيسهل عليا نطربو. من بعد غنزيد عليه 4 البيضات، البيضه الاولى، الثانيه، نخلطهم مع الخليط ديالي. نزيد سنيده تدريجيا انا كنخلط. نزيد الكاس الثاني ديال سنيده، موراها غنزيدو 2 كيسان ديال الزيت وانا كنخلط. غنزيد الكاس الثاني ديال الزيت، دابا غنزيدو 4 المعالق ديال بودره الكاكاو، ثانيه
دابا نزيدو فانيلا، نحركو مزيان. الخليط يجي على هذا الشكل. نزيدو 4 الخمارات، كنكملو التخليط ديالنا، نخلطو مزيان حتى كيتجانس الخليط كامل. كما كتشوفوا الخليط تيجي بحال هكا، ما تخافوش منه، ما تقولوش راه جاري ولا شي حاجه، حيت كيتجمع، حيت هي اصلا تجي الكيك كتكال بالمعلقه، تجي هشيشه بزاف، رطبه بزاف. دونك عادي الا بقات بحال هكا، خاصها تكون عاقده، خاصها تكون ثقيله بزاف، خاصها تكون خفيفه. تخدموها بالضراب ولا بالضراب اليدوي بحال خديت هاد المول ديال الزاج بهذا الشكل هذا، دهنتو مزيان من الداخل بالزبده ورشيتو بالدقيق باش ما يتلصقش ليا الحلوه ديالي، الكيك ديالي عفوا. دابا غنخوي الخليط في الطاوه، كيف ما قلت لكم كتجي جاريه بهذا الشكل هذا، تخافوش منها، لكن راه تجي رائعه. غتجربوها وغتردوا عليا. دابا ندخلو الكيك ديالنا الفران. بالطبع انا ناقصه الفران حيت الكيك ما خاصوش يطيب على درجه عاليه، خاصها تكون درجه مهيله. غنخليوه يطيب ونتلاقاو من بعد في التزيين ان شاء الله. يلا من بعد خرجنا الكيك ديالنا من الفران، جات على هذا الشكل هذا، كتشوفوا كيف جات منفوخه وجات طالعه. دابا السقي ديالها انا درت كاس ديال الماء، كاسرونه فوق بوطه، خليته حتى غلى مزيان، درت عليه معلقه ديال السنيده، درت معلقه ديال نيسكافيه قهوه، ودرت معلقه ديال بودره الكاكاو، وخليتهم تغليو مزيان وحركتهم مزيان. دابا هما اللي غنسقي بهم. نحاول نسقي الكيك كامل
غنخليها شويه بما بردات، عاد غنقوم بالتزيين ديالها. هذا الشكل النهائي ديال الكيك. بالنسبه للتزيين ديالو اختاريت دانيتو شوكولا، بيان سور كو ذوبت شوكولا في حمام مريم، وحتى حيدتو من فوق البوطه، عاد درت ليه خلطته مع دانيت، خلطته مزيان، و زينت حتى باللوز اللي حمرته و هرمشته، جا على هذا الشكل هذا، كيعطي مذاق زوين في الكيك و تزيدو لذة على اللذة ديالو. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، ونتمنى اكثر انكم تجربوها، وفاش تجربوها تخليو لي كومونتيرات وتقولوا لي الراي ديالكم فيها. مرحبا بكم في لاشين. بالنسبه للناس اللي جداد معنا، كنتمنى الا كان شي حد يلا غيدخل لاشين يلا غيشوف الفيديو ديالنا يخلي لنا كومونتير ويتابونا معنا ويضغط على الجرس باش يبقى يوصلوه الجديد ديالنا. بالصحه والراحه، دمتم في امان الله.